السلام عليكم دراري الدريات، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد، reaction جديده، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. وكيف العادة ما تنساوش تشجعونا في تعليقاتكم ولايكاتكم، وبطبيعة الحال ما تنساوش ديروا لنا abonner. وبلا ما نطول عليكم ويلا نبداو. ولا هادشي فين هادشي؟ ما عرفتش هادشي، وقيلا غير اخر مرة فاش طاحت الشتا. هادشي كيبان لي مؤخرا بزاف. ما عرفتش، ما عرفتش الا ندير commentaire فين هادشي. حنا في طنجة موقع عندنا والو، انا مدينة هادشي حتى واحد ما عارف. ما نعرفش الصراحة، والله ما عرفت. اللي عارف les commentaires يكتب لينا شكون البلاصة هادي. واش هذاك؟ تبارك الله سينما كيجري. شنو تقول؟ اش بحال اللي بانت لي شي حوته تما. حوته؟ والله الا بانت لي حوته، والله الا بحال اللي بانت لي هنا في الحمد لله. انا عند بالي البحر هذا. غير الله كنعرف نعوم انا، غير الله كنعرف نعوم. كيفاش غير الله كنعرف نعوم؟ زعما راني كنعرف نعوم، في الاخر شنو كدير؟ انا واحد السؤال وحيد. شنو هو؟ واش هادشي في هاد الوقت في هاد البرد؟ اين جهد عندك اختي؟ اين جهد عندك؟ شوف راه باينة من الفوق، من السما راه باينة في هاد الوقت كالزيت. امين. اش قلت لوالدها oui دابا ماشي هكاك. السيد خارج من الحبس. اخبارك والله ما ديتها في الفيديو. انا والله الا ديتها في الوالدة تفكرت على دابا. انا الصراحة حتى الاخر عاد رجعت لقيت. الله يرحمها ويوسعها ويخلي كاع امهات المسلمين اللي عندهم يتهلا فيها. امين. هو ولا اللي عندهم يتهلا فيها ما غيعرف قيمة هاد الهضرة هادي حتى يفقدوها. حنا فقدناها وكنقولوا لكم تهلاو في والديكم، راه عرفتي كلمة منها ولو غوته ولو اي حاجة دير ضربه فاش غتموت غتوحشوها ديال بصح غادي. المهم الله يرحمها، ونتمنى انكم تهلاو في والديكم والله يخلي لكم والديكم. هادشي اللي غنقول. امين. عاد دابا عاد نشوف الفيديو عاد. يلا خرجتي واقيلا مزيكا كيبان بحال زعما بحال يلا خرج زعما اخويا الا كنتي هاد الام كتعز عليا شحال الام زعما الا كان الحبس راه باز. الله يرزق الاجر. شتي الله يسمح لك في حق ديك الوالدة، والله مسكينه مراة كبيرة. راعيو لوالديكم، ها عار ربي راعيو لوالديكم، راه مساكن هما اللي كيتعذبوا. شو مسكينه حركتونا المواجع. مصريين هادو غيديروا شي كارثة، مادام مصريين غيديروا كارثة، مادام مجموعين ثلاثة هو الدفع ومصريين ليه ياما ما نعرفش ليه شوية بطاطس. ناري الزيت باينة فيها غتفرقع في وجهك اخويا. ناري راه باينة سخونة. oui غتهرب. ناري مالهم والزيت. شوف العافية كي دايرة، ما عمرك الزيت اصلا الا نقزت على العافية راه كتشعل العافية. شوف ال potager كي دايرة اخويا، فين عايشين نتوما بعدا اصلا؟ مصريين بوحدهم. وشوف الوسخ بالوسخ يا خويا. الرئيس السابق العثماني يمشي وحيدا في احد الشوارع المغربية. كان عندنا حتى حنا رئيس، كان عندنا حتى حنا كان عندنا كان عندنا حتى حنا. عاد فهمت علاش هاد حتى حنا. سير رئيس كيضحك. دير الروبين، دير هذيك الساروت ديال الضو وشعل الضو. كون غير رجعتي يا خويا. اللهم انت. اللهم انت. اللهم انت. اللهم انت. الفكاهة ولا الصمت ولا التنخال. كونوا بعضياتكم. الله يهديهم. امين. معليش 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 فايته. Oui docteur، دير المريض البنج باش ندخلوه لغرفة العملية. D'accord docteur. حاولتي بحال شت ليلى. عاد فهمت. Erreur. المهم الا شتي ليلى هاد الفيديو عاد فهمت بحال شتك والله. ديري لها البنج. كتموت على شي حاجة سميتها التليفون. عاد فهمت. واش فهمتي ولا فهمتي؟ فهمت. هي غادا باش سميتو هي شاده التليفون لا واش فهمتي؟ ما فهمتيش. شنو هي اللي ما فهمت؟ قال لها كوثر ولا سميتها سيري ديري للمريض البنج باش تبنج. فهمت. طلقات له هي الموسيقى. وهي فهمت زعما طلقات لي المزيكا ديال البنج. فهمت. لا فهمت. انا عطيت لك على زعما فهمت. انت ما فهمتينيش انا شنو بغيت نقول. فهمتك عرفتك علاش. انا فهمت زعما انا فهمت زعما طلقات لي البنج هي باش تبنج. ورا بنجات. انا ما عجبوش هذاك البنج. كامل وانت عندك ابداع في ذاك الراه. خطر السيد ناضي ناضي بصح ناضي. سميتو رضوان. لا اللي كيدير سميتو reaction. كيدير reaction ما عرفتش اول مرة كنشوف. مشات لي سميتو ناضي ناضي بزاف. اللي خاص بالمنتخب وعميتي على الاقل بعدا جيب معاك من وراك واحد 5 ولا 6 ديال الناس. والله الا حافظين. اللي نيت اللي يحفظوا معاك ال disque واللي يغنيو معاك. شتي الفضيحة اللي بصح هو كان كيغني وشي وحدين ها كيحركوا كيخدموا. شفت لقطة ديال رفيق ممكن صراحة ما شجعتنيش. سيدي ما حافظين توني كبر منه. قتلني على الضحك. المهم الموسيقى ما سمعتهاش. شوية على داك ال disque ديالك جايب معاك الناس ما قادرينش يوقفوا مع احترامي ليهم. هذا اللي شفت الصراحة. وديك الضحكة ديالو ما كيغنيش. شوف ماشي باش تعرفي ضحك بزز الفم ديالو غير les mimiques. ما كاينش الهضرة. راه ما واش قلت لك من وجهه سبحان الله كيبان لك انهم بحال بغا يقول لهم عطيونا داك الكاس ملبسينهم تونيات كاملين XL. لا ما كاينش تناسق ما بين الفوق وما بين السروال ديالهم. السروال médium والفوق XL. هذوك ال forme ديال الناس اللي لاباس عليهم غلاض من الفوق ورقاق من الرجلين. Disque كئيب ما فيهش حس l'ambiance. دابا بغيت نعرف واحد الحاجة زعما واش هذا دابا اللي النور غيتخلصوا؟ ما يتخلصوش. وعلاش ما يديروش فكرة دابا علاش كتزيدوا الخير للخير؟ بغيت نفهم علاش كيزيدوا الخير للخير. هما عندهم اعمالهم ورمضان هذا راهم كيوجدوا لاعمالهم الله يسهل عليهم زعما ماشي حسدا فيهم ولكن باش تجي الفكرة احسن. يشد رضوان ما يكونش كيعرف شي شباب كاين في دوك ديال الشباب كاين شي ناس كيرقصوا ناس كيغنيو غتجيبهم غيطلعوا لك احسن من هكا وطلع الاغنية واعرة وفنه. هادشي اللي قال دابا حتى هو دابا. اما تجيب لي هذا علاش تجيب لي الممثلين وهما اصلا شوف ماشي قضية زعما غير اولا يحفظوا ثانيا ما تزيد ليهمش انت هما راه عندهم خدمتهم اصلا ما تزيد ليهمش انت. شوف شباب عاوتاني اللي راه مساكن حتى هما بغاو يبينوا موهبتهم ومنها راه غادي تفيدهم وغيعطيوك اكثر فهمتي. بغينا الحلال عائلتنا ما بغاوش هاد يا ربي تسلم. هربنا من دينا الاخرى. يا ربي تسلم. ما قديش نتاثر. لا ما تحكيش تاثروا معاهم. تاثر تاثر. قبلنا الخدمة وبدينا نسيرو سير. زوجنا الحمد لله الله يكمل بالخير. امين. رجعنا للدار حطيناهم قدام الامر. اسمح لي عند بالي واش هادي عند صافي سمحوا لي والله ما عند بالي واش هما. خبرك انا عند بالي واش ديك ريحه ديك سميتها المهم ديك الرقم هويام. والله ما عند بالي هويام. عند بالي عرفت كنت انا بغيت نطلعها. سمحنا الاخوان اللي نتوما لكم الله يسهل عليكم. قلتها لك قلت لك غطلعي فوق التروطوار غتولي قدي قدك. هاد الحصله ما تبغيش لعدوك. لي امتى غادي تشوف دارنا خلاص؟ علاش عرفتوها في السبعة؟ ما كنضحكش. كمل ما تضحكيش خلي السيدي يهضر. دوي امتى غتجي؟ دابا حبيبه صبري معايا شوية راه. صبري معايا 5 سنين اصاحبي، كيف صبري معايا؟ خويا جاية. 5 سنين. انا اختي خليك. وي اش كديري هنا؟ ويلي مالك؟ لا ما مالي والو. تقدر شي شغل ونرجع. صافي شوفي، هذيك اللي واقفة اللي لابسه الكحل راه اختي، خلي حتى الغدا وخذي الغرض ديالك. صافي دابا انت سيري رجعي ضربي ديك الدورة من تما. صافي سيري، ما تدوريش، غتفرشني قدام العائله. سيري سيري سيري. خليني نمشي نقضي شغلي ونرجع. حتى الغدا، حتى الغدا، حتى الغدا. هذيك اختك هذيك. راه اختي، مالك؟ ما كنتشافوش. سهام. اه صافي سهام. حصله خايبه، بس شوف تقول. انا يا خواتات. اختها. ناري. خواتات، الحمد لله الحمد لله. حبيبه، لقيتي اختك بلا خيط ابيض بلا خيط كحل، اللهم لك الحمد. صافي نخليكم entre filles تتفاهموا، وحده فيكم تعيط ليا، صافي. مشي فين مشيتي؟ خواتات اخويا، واش الجهد عندك؟ الجهد نيت. خواتات اخويا، وانتم ما عرفتش نقول. صابونه صافا، صابونه صافا، لا قلبي، صابونه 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 مصافا، صابونه صابونه. خصنا نلعبوها. صابونه صافا. خصنا نلعبوها. عرفتو والله. كون أنا ناضيه ناضيه. ما كان غير الصابون، نبغاش نشوف فقاعات خارجه. قلبي يزلق خدت الصابون، انا عندي ال erreur بزاف. يلا الصابونه هو الحسن مع الاول مازال حتى ما دوخاتو. راه بحالي. صابونه صابونه مصاصه، صابونه مصاصه، صابونه مصاصه، قلبهم. حتى القليب عرفت. ذكرى صابونه. oui هكاك انا. ناري. يلا. وبهنا كيكون الفيديو ديالنا سالا. نتمنى منكم انكم تقولنا في الكومنتات كيفاش جاكم الفيديو اليوم وكيفاش جاكم المحتوى ديالنا، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وتهلاو.